انا خدمتي تحطني مع اشكال وانواع المجتمع الكل. يطلعوا معايا نساء كي تسمعهم كيفاش يحكيوا على رجالهم تقول شنو هي هالرجال هذه، قالك ما يبيجوش معاهم. ايه الرجال نعنيو نحن، لا سكر لا tension لا كوليسترول، اما في النهار نوع وفي الليل زنساخ. لازم تكون بنات يستناو فيا توا. ضيقه وخلوق طلع نبيع عليك ساره ما عنديش ولاي. لا فما شي تتابع. باش بيهم رجال هزين والعين هذا الكل. رجال توا ما عادش يحبوا على العرس. قول لها تعرف chérie ton parfum يفكرني ياسر في البارفان تاع سكرتيرتي. انا مش والياس كان يشد عليك. هو راجل ولا راجلك؟ صرف مسكينة تحكي بيا en plus فلوسي كاش. انا ما لقيتش شكون اللي يقدرها ال princesse. نجيب فيهم استغفر بالحق. شكون هذا؟ راجل شمك فيه. épidémie. نتاع العائلات. انا نحب نفهم حاجة، البنات كي تخرج مع برشا اولاد تولي في facile البنات، par contre الاولاد يعملوا هكا يخرجوا يحربوها الدنيا وما يكلمهم حتى حد، franchement البناية مظلومة. خارجه اليوم؟ قل سامر انا ما عادش نعطيك مفاتيح التاكسي. Come here. You are such a bastard. I can't believe it. سكت لساني. هو ضربني بسكينة. ضربك؟ طيح لك قدرك؟ شلحناه! تعودها من خلال فتحك من بعضك d'accord OK؟ لو انت هد عليها كيك. بيتك في فرشك مع شكون هذيا؟ على خير. تعرفنيش كيفاش عايشة. يا بارسا كيفاش التوانسة عايشين؟ كان تعرف التوانسة كيفاه عايشين تقول ترجع منين جيت.